عيون ابو رويده، شلونك؟ الله يخليك. الحواله وصلت ابو رويده؟ ايه ماشي. ما دام رمضان جاي، اريدك تزود رواتب الموظفين. ايه، وتسوي سلات غذائية وتوزعهن على الناس الفقراء. يلا ماشي. هلا بيك ابو رويده، عيوني، هلا بيك. ها اخويا، شلونك؟ هلا حبيبي شكوري. اخويا جودي، انا جايك بموضوع ادري بيك ما راح تفشلني. اي شكور، قول ايش بيك؟ اخويا، ذولا جيراننا بيت ابو علي حالتهم المادية كلش تعبانه. وهذا شهر رمضان، يعني هسه حتى فطور ما عندهم. احنا شو تقول لو نروح نساعدهم، نعطيهم فطور، نعطيهم فلوس؟ والله عاشت ايدك شكوري. تقوم تلقى فلوس بالميز، تروح تحطهم بظرف وبصينيه مال اكل وتوديها لهم، بس لا تقول لهم هاي مساعده، قول لهم هاي ثواب. اه يا اخويا. يلا عافيه، يلا عافيه. لك ها شاكر، هاي من مودي هذا الفطور؟ دولمه ولحم ودجاج وتمن. هي علاوي، هاي الفطور ماخذ البيت ابو علي. لك انت ليش تصير غبي وتخلون ذول الفقراء ياكلون براسكم؟ علاوي، لعد اذا مو انا اساعدهم وانت ما تساعدهم، شلون يفطرون ذولا؟ ما تفكر بيهم؟ ذولا حالتهم المادية كلش تعبانه. يا معود، انت ليش تصير غبي؟ ولو انتم عندكم فلوس ما تهتموا لهم. والله لو انا عندي فلوس ما اعطي ربع للفقير. بعد ما اشوف الله شو مسوي بيك. روح عم روح عندكم، عندكم فلوس، طاقين فلوس، كلها سيارات هاي وتوزعون للفقراء ببلاش. اوه، تمنيت هاي الفلوس عندي، او على هذا الفقير ربع ما اعطي. جاي جاي. ها حبيبي علو، شلونكم؟ هلا حبيبي شكوري. ابوك هنا؟ اي موجود. صيح لي. ما يخالف، يسجل. يا الله، اللهم صل على محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا. شلونك أخوي عمي؟ شاكر، شلونك؟ عمي. الله يسلمك وليدي. عمي، هاي ثواب جايب لكم. الله يوديك اخويا، الله يكثرنا مثلكم. هلا، وربي الله يسلمك. يوفقكم ان شاء الله. هلا عمي. وليدي، ان شاء الله انا نكملهن واجيب لكم معي للبيت. يا عمي، براحتك براحتك. الله يوديك الله يسلمك. عمي. الله يسلمك. هاي الناس الخيرة، الله يكثر علينا، الحمد لله. الله يا الله. هلا، شلونك؟ لك هلا حمودي. اخبارك؟ الحمد لله بخير. بشر، صايم لا؟ لك إيه، اكيد صايم. ام جوعان لو لا؟ والله الصراحة شوية جوعان، بس متاني ليه تيجي الفطور حتى نسوي السمك وتجي. عاشتي. لك محمد بقى هذا الفقير عايشين على المساعدات. دروح روح، فقور فقور، دروح. والله لو انا من عندهم اطم روح بالقاع ولا اطلع بعد. عمي، ايش قاعد تحكي؟ شوفهم ذولا ذاكم الفكر عايشين على هذا وعلى ذاك وعلى العالم وعلى المساعدات. شو تحكي انت عمي؟ صدق تحكي انت؟ الحمد لله والشكر عمي، احنا عندنا امكانية والحمد لله. يلا مشي خلينا نروح، قول يا صار الله. الفطور. الحمد لله، مشي. يا ابي، كبريت وظهري بعد ما اقدر كيش اشيل. يا الله، يا رب العالمين، اخ. هلا دعلوش، ايش بيك؟ شو مبين عليك ضايج؟ يابا، انت مو دزيتني اودي الماعين البيت امجد وشاكر؟ يا وليدي، الناس جابوا ثواب وكثر الله خيرهم، واحنا اخذنا الاكل ونزلنا لهم الماعين. ليش وليدي الصاير؟ اي صحيح يابا، بس تلقونا ولد المنطقة يظلون عايبون علينا، يقولوا انتم فقراء وعايشين على مساعدات الوادم. استغفر الله رب واتوب اليك. وليدي، هاي العالم ايش تحكي ما تخلص من عندها. وليدي، ما دام الناس خيره موجودة لا تهتم. اكو ناس تحب بس تحكي ما يهمها كل شيء. الحمد لله والشكر يا ابني، ما دام ناس خيره موجودين وهذا شهر رمضان المبارك، خلي ايش يحجون خلي يحجون هم، والله يعني احنا ما راح نحكي عليهم ولا ناخذ غيبتهم. قوم وليدي قوم، راح يصير فطور، قوم خلينا نفطر ونذكر رب العالمين. وش يحجون بعد ما عليك بيهم، سمعت؟ يلا يلا. يلا وليدي قوم، تعال طب وياي البيت.